أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا الذين يبلغون رسالات الله. أحسنت جميل بارك الله في عمرك. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. اللهم زد فزد يا شيخ بارك الله في عمرك. ابغى مويه. في الفوق. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله.
شاء الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله سبحان الله. أحسن يا حبيبي، بارك الله في عمرك. اللهم زد فزد. الله أكبر الله أكبر. بارك الله فيك. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. بارك الله في عمرك. أحسن جميل. بارك الله في عمرك. الله الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما
أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا ما كان محمد ما شاء الله. حياك الله. الله الله الله. سبحان الله. اللهم زد فزد. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول سبحان الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما أيها الذين آمنوا اذكروا اللهم زد فزد يا شيخ. بارك الله في عمرك. بارك الله في صوتك. أحسنت. جميل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله صوت ما شاء الله 100 سبحان الله والله شيخ كويس اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم هو الذي يصلي عليكم جميل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله صوت ما شاء الله 100 سبحان الله والله شيخ كويس اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا
هو الذي يصلي عليكم تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ونذيرا وداعيا إلى اللهم زد وزد. ما شاء الله هو في شيء كبير ما شاء الله تقبل الله ما شاء الله ما شاء الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله
توكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الذي خلق فسوى ما شاء الله ما شاء الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء
ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى